هو حصل مشكلة. ليش؟ راح يزعلون الجوية؟ ابو علي وجلال. احكي. كابتن حسين وكابتن جلال. اي جاي اشوفهم. كابتن حسين كان هواي يجي من العباد وديات. من يخلصون دوري يجون يمنا يلعبون. لا ليش راح تصير مشكلة؟ اي كون اعرف ليش. لا بس يعني نجوم الزوراء لاعبة. وانت لاعبة بالجوية. نعم. اي بس يعني مو جزء من الروح الرياضية، المفروض طبيعي الموضوع. لا جمهورنا ما يتقبل؟ لا بس هي يعني البعض ما يتقبل، مو الكل. بس هناك انت صغيرة. هي صغيرة. مو؟ أول سنة لي بالجوية. ها يعني كنتي هنا بالجوية ورحتي. طيب الصورة الأخرى.